السلام عليكم. كيف بقيتو بخير ومزيان؟ عندنا الهندسة الفضائية هذا النهار. غنبدا بالتمرين الأول. الدورة الاستدراكية 2018. عطاني هنا قال لي في الفضاء المنسوب إلى معلم متعامد ممنظم مباشر OIGK نعتبر الفلك S التي مركزها أوميغا وشعاعها أوميغا المركز ديالها عندي الأفصول 2 والأرتوب 1 والأنسوب 2 والشعاع كيساوي 3 والمستوى P المار من النقطة A ناقص 1 الأفصول وأرتوب 0 والأنسوب 3 و U 4 0 ناقص 3 متجهة منظمية عليه، يعني متجهة منظمية على المستوى P. السؤال الواحد هنا قالك بين أن معادلة الفلك S هي x كاري زائد y كاري زائد z كاري ناقص 4x ناقص 2y ناقص 4z كتساوي لي صفر. أول حاجة معادلة الفلك، هنا عندي كتذكير الدرس ولا كخلاصة، ممكن ناخدوها كخلاصة للدرس. هنا أي حاجة أي سؤال غنوصلو له غنحاولو نعطيو عليه يعني الخصائص ديالو ديال الدرس، يعني نفهموه مزيان ونديرو التطبيقات على ما ندوزو للتمارين وحدين اخرى نبقاو نصحوهم مباشرة. انا لو بغيت فلكة عندي واحد الفلكة اس والمركز ديالها اوميغا ا بي سي، وعنده واحد الشعاع، خلاص ديما الشعاع كيكون موجب. المعادلة الديكارتية ديال الفلكة كتكون كتكتب اس اكس ناقص داك ا اس 2 زائد y ناقص ب اس 2 زائد زد ناقص سي اس 2 كتساوي الشعاع اس 2. متطابقات هامة غنشرهم. x كاري ناقص 2 ا اكس زائد ا اس 2 هادو كاملين متطابقات هامة نشرهم، وغنرد ار كاري لهنا وغنحاول نرتب بإكس كاري زائد إيكغيك كاري زائد زد كاري، لأن هذا تعطيني هنا الإكس كاري وهنا الإيكغيك كاري وهنا زد كاري كما قلت لكم متطابقة هامة. غتعطيني ناقص 2 أ إكس هي واحد ألفا إكس ناقص 2 بي إيكغيك هي زائد واحد بيتا إيكغيك ناقص 2 سي زد اللي هي زائد واحد غاما زد. غتبقى لنا واحد الأ كاري زائد بي كاري زائد سي كاري ناقص ار كاري نسميوها مثلا واحد لامدا كتساوي صفر. وهذه هي المعادله الديكارتيه ديال الفلكه، والترتيب كما قلت لكم الله يرضي عليكم اكس كاري ايكغيك كاري زد كاري شهادة في اكس شهادة في ايكغيك شهادة في زد زائد واحد ثابته كتساوي صفر. انا السؤال هنا قالك بين ان معادله الفلكه اس هي عندي اس فلكه مركزها أوميغا 2 وشعاعها نسميوه حنايا ار هو قالك يساوي 3، يعني اس هي اكس ناقص 2 أس 2 زائد y ناقص 1 أس 2 زائد زد ناقص 2 أس 2 كتساوي هاد 3 أس 2. يعني الفلكة اس المعادلة هادي متطابقة كما قلنا نشرها هادي إكس كاري ناقص 4 إكس زائد 4 متطابقة هامة زائد y كاري ناقص 2 y زائد 1 متطابقة هامة زائد زد كاري ناقص 4 زد زائد 4 كتساوي 9. الترتيب ديال هادو كما قلت انا الترتيب ها اكس كاري زائد y كاري زائد زد كاري غناخد اللي مضروب في اكس ناقص 4 اكس اللي مضروب في y ناقص 2 y اللي مضروب في زد ناقص 4 زد كتساوي 4 زائد 1 5 زائد 4 9، وهاد 9 ملي غنردها لهنا هي ناقص 9
9 ناقص 9 كتساوي صفر. وهذه هي المعادلة ديال فيلكا اللي بغا هو. قال لك تحقق من أن معادلة ديكارتية للمستوى ب هي، ملي كيعطيني نبغي معادلة ديكارتية ديال المستوى كذلك تذكير هنا. معادلة ديال بي هذا مستوى، خصني واحد النقطة تكون كتنتمي له، وخصني واحد المتجهة كتكون موجهة. مزيان. مستوى خصني متجهة، كنعتذر، متجهة منظمية. ملي كنبغي نحدد معادلة ديكارتية ديال المستوى خصني نقطة تكون كتنتمي للمستوى، وخصني واحد المتجهة تكون منظمية. المعادلة الديكارتية ديال بي كتكون كتكتب على شكل اكس زائد بي إيكغيك زائد سي زد زائد واحد ثابتة دي كتساوي صفر. ملي كنبغي نحدد دي، يعني عندي هنايا في تحديد دي، ها هي ا و بي و سي هما الافصول والارتب والانسوب ديال المتجهة المنظمية. وملي كنبغي نحدد انايا تي دي نعوض ا في هاد بي. مزيان. غنصور لكم هادي وصافي. حدد تحقق ان هذه معادله ديكارتيه لمستوى بي. حنا قلنا في نهايه درس خصني المتجهه المنظميه وخصني النقطه اللي كتنتمي. في المعطيات قال لك المستوى بي المار من ا و اي متجهه منظميه على هي يو. الاحداثيات ديالها 4 0 ناقص 3 متجهه منظميه على بي، وخصنا نقطة تكون كتنتمي المستوى بي المار من النقطة ا ناقص 1 0 3 تنتمي إلى بي. إذا المعادلة الديكارتية ل بي كتكتب على شكلياش ا اكس زائد بي إيكغيك زائد سي زد زائد واحد ثابتة دي كتساوي صفر. تحديد دي. في التحديد قلنا غناخد النقطة اللي كتنتمي. لدينا ا إحداثيات ديالها ناقص 1 0 3 كتنتمي للمستوى بي، كتعني أن 4 إكس أ زائد 0 إيكغيك أ ناقص 3 زد أ زائد ثابتة دي كتساوي صفر. غنعوض إكس أ و إيكغيك أ و زد أ الأفصول والأرتب والأنسوب ديال أ. 4 في ناقص 1 زائد 0 في 0 ناقص 3 في 3 زائد دي كتساوي صفر. ناقص 4 زائد 0 ناقص 9 زائد دي كتساوي صفر. ناقص 4 ناقص 9 هي ناقص 13، يعني دي كتساوي 13. إذا داك المستوى بي كيتكتب على شكل 4 إكس 0 في إيكغيك ما غنكتبهاش ناقص 3 زد زائد ثابتة دي يعني زائد 13 كتساوي صفر. سؤال 3 ألف قالك تحقق أن
هو تمثيل بارامتري للمستقيم دلتا. عندي تذكير هناياتي، الا بغيت معادله ولا تمثيل، الا بغيت تمثيل بارامتري لمستقيم دلتا، ضروري كما المعادله الديكارتيه ديال المستوى كانت خصني ضروري النقطه وخصني المتجهه المنظميه، تمثيل البارامتري خصني ضروري نقطه وخصني واحد المتجهه موجهه. مزيان هادي ياك، باش انا تنعرض عليكم هذا هنا باش انا كيوقع الخلط. نضبط مزيان هادشي هذا اللي كنقول دابا. ملي كيعطيني المعادله ديكارتيه ديال المستوى خصني نقلب على نقطه ونقلب على متجهه منظميه. ملي يعطيني تمثيل بارامتر ديال المستقيم خصني نقلب على نقطه كتنتمي وخصني نقلب على متجهه موجهه. مستقيم عندي المتجهه الموجهه ديالو هي هادي او، عندي نقطه كتنتمي له هي ا. الا خديت انا واحد ام هنايا الاحداثيه ديالها اكس ايكغيك زد، هاد المتجهه او و ام كي غيكونوا دايرين متجهتين مستقيميتين او و ام، متجهتين مستقيميتين. اش كتعني؟ كتعني ان هاد ام كتساوي واحد العدد حقيقي تي مضروب في المتجهه او، بحيث تي كتنتمي لار. دابا غنولي انا التمرين. السؤال ديالي 3000، تحقق ان هذه هو تمثيل بارامتري للمستقيم دلتا المار من اوميغا. ها النقطه انا لقيتها هي اوميغا، والعمودي على بي. الله يرضي عليكم، هذا هو المستوى بي اللي عندي انا، هو هاد السبوره هذا المستوى بي. هاد المستوى بي اي هي متجهه منظميه عليه. ها المستوى بي ها المتجهه المنظميه ديالو. مزيان، ليكن واحد المستقيم دلتا المار من اوميغا. ها هو حددت تمثيل بارامتري المستقيم دلتا المار من اوميغا ماشي ساقي في النقطه العمودي على بي. ها المستوى بي ها المتجهه المنظميه ديالو، هذا عمودي. كي غتولي هاد المتجهه بالنسبه للمستقيم هي المتجهه الموجهه، هي اللي كنقلب عليها يانا. غتقول له بما ان دلتا عمودي على بي فإن داك او اللي هي الإحداثيات ديالها 4 صفر ناقص 3 موجهة ل دلتا. أنا لقيت المتجهة الموجهة وعندي أوميغا، ولدينا داك أوميغا الإحداثيات ديالها 2 1 2 تنتمي إلى دلتا. قالي ناخد ام لتكون واحد ام إحداثيات ديالها اكس ايكغيك زد تنتمي تاهي لدلتا. نحسب المتجهة ام اوميغا ام زعما هي اكس ناقص 2 إيكغيك ناقص 1 زد ناقص 2. مزيان، حسبت هادي وعندي المتجهة الموجهة. قلنا المتجهة او
وأوميغا إم متجهتين مستقيميتين كتعني كذلك ياش أن أوميغا إم كتساوي واحد العدد تي مضروبة في إي، حيث تي كتنتمي للآر. متجهة كتساوي عدد حقيقي، عدد حقيقي المتجهة راه متجهة كذلك. متجهة كتساوي متجهة، كتعني بأن أوفصول كيساوي أوفصول، أورتوب كيساوي أورتوب، وأنسوب كيساوي أنسوب. الأوفصول د أوميغا إم هو إكس ناقص جوج، الأورتوب ديال أوميغا إم هو إكغيك ناقص واحد، الأنسوب ديال أوميغا إم هو زد ناقص جوج، كيساوي الأوفصول ديال تي في أو 4 في تي، صفر في تي، ناقص 3 في تي. تي كتنتمي للآن. هادي كتعني أن نخلي إكس إكغيك زد، هاد ناقص جوج نجيبها لهنا هي جوج زائد 4 تي، هادي نجيبها لهنا واحد زائد صفر تي، وهادي نجيبها لهنا هي جوج ناقص 3 تي. تي كتنتمي للآن. هذا تمثيل بارامتري لدلتا. حدد إحداثيات نقطة أش تقاطع المستقيم دلتا والمستوى بي. المستقيم دلتا عندي تمثيل البارامتري ديالو، والمستوى عندي معادلة ديكارتية ديالو. اش تقاطع هادو بجوج، يعني ان اش كتنتمي لدلتا و اش كتنتمي لبي. هاي اش الاحداثيه ديالها غيكون اكس اش ايكغيك اش زد اش، تقاطع دلتا و بي كتعني ان اش كتنتمي لدلتا و اش كتنتمي للبي. الا كانت كتنتمي لدلتا يعني راه كتحقق المعادله ديالو اكس اش غتكون كتساوي جوج زائد 4 تي، و ايكغيك اش كتساوي لي واحد، و زد اش كتساوي جوج ناقص 3 تي، و اش كتنتمي للمستوى بي، يعني كتحقق المعادلة ديالو 4 اكس اش ناقص 3 زد اش زائد 13 كتساوي صفر. غنعوض اكس اش بقيمتها ونعوض ايكغيك اش بقيمتها، انا ما عنديش انا ايكغيك اش يعني ما غنعوضهاش، ونعوض زد اش بالقيمة ديالها. غتعطيني هي 4 عامل اكس اش هي جوج زائد 4 تي ناقص 3 زد اش هي جوج ناقص 3 تي زائد 13 كتساوي صفر. ولات عندي معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد اللي هو تي، وهذا راه كنعرفو نحلو المعادلة كاملين. 4 في 2 8، 4 في 4 16 ناقص 3 في 2 هي ناقص 6 زائد 9 تي زائد 13 كتساوي صفر. 16 زائد 9 هي 25 تي. 8 ناقص 6 هي جوج، 8 ناقص 6 هي جوج، جوج زائد 13 هي 15 كتساوي صفر. يعني أن تي هي ناقص 15 على 25 مختزلة بثلاثة هي ناقص مكاينش، نختزل بخمسة هي ناقص 3
على 5. وبالتالي داك اش غتكون الإحداثيات ديالها غنعوض التي بالقيمة ديالها 4 في ناقص 3 هي ناقص 12 على 5. 2 ناقص 12 على 5 هي ناقص 2 على 5. و إكغيك اش هي 1. و زد اش هي 2 ناقص في الناقص هي زائد 9 على 5 زائد هي 19 على 5. ربعة ألف احسب المسافة أوميغا على المستوى بي. كتذكير هنا عندكم بي معادلة ديكارتية مستوى أ إكس زائد بي إكغيك زائد سي زد زائد واحد ثابتة دي كتساوي 0. إلا بغيت نحسب مثلا مسافة أوميغا على المستوى بي جذر أ أس 2 زائد بي أس 2 زائد سي أس 2. هنا قيمة مطلقة أ إكس أوميغا زائد بي إكغيك أوميغا زائد سي زد أوميغا زائد واحد ثابتة دي. صافي. أ كاري زائد بي كاري زائد سي كاري الجذر ديالها في المقام. وهنا داخل القيمة المطلقة كناخد هاد أ نضربها في الأفصول ديال هاد النقطة هادي و بي في الأورتوب و سي في الأنسوب ونزيد دي. هادي هي المسافة ديال أوميغا على المستوى. 4 ألف عطاني المستوى بي هو 4 إكس زائد 0 إكغيك ناقص 3 زد زائد 13 كتساوي لي 0. أوميغا عندي هي 2 1 2. إلا بغيت المسافة ديال أوميغا على المستوى بي الجذر ديالاش 4 كاري زائد 0 كاري زائد ناقص 3 كاري أ كاري زائد بي كاري زائد سي كاري. قيمة مطلقة 4 في 2 زائد 0 في 1 زائد ناقص 3 في 2 زائد 13 كتساوي 8 0 ناقص 6 زائد 13 على الجذر 16 زائد 9. 8 ناقص 6 هي 2 زائد 13 هي 15. القيمة المطلقة ديال 15 هي 15. 16 زائد 9 25 جذر 25 هي 5. 15 على 5 هي 3. باء قالك باين ان المستوى بي مماثل للفيلكا. هنا غندرس الوضع النسبي للمستوى والفيلكا. باش ندرس الوضع النسبي عندي 3 ديال الحالات ممكنه. الفيلكا هادي اوميغا الشعاع، الفيلكا اوميغا شعاع، الفيلكا اوميغا شعاع. المستوى بي ممكن يكون داير هكا، ما كيتقاطعش هو الفيلكا. ممكن يكون داير هكا كيتقاطعوا في نقطة يعني مماس. ممكن يكون هكا كيقطعها وفق واحد الدائرة. هذا هو الوضع النسبي. الفيلكا باش تعرفوها هي كرة مثلا. عندي كرة وعندي واحد المستوى، عندي كرة وعندي مستوى غيقطع. ملي كيقطعها راه كيقطعها لي وفق واحد الدائرة. هي هادي اللي نايت.
هاد الدائرة هادي كيكون عندها مركز. المركز ديالها مثلا نسميوه حنايا تي اش، وكيكون عندها شعاع هو ار صغيرة. هاد ار كيكون معروف هو الجذر ديال ار كاري ناقص، انا نهضر على هذا، اما غيكون كيقطعها وفق دائرة، ولا غيكون مماس مثلا في نقطة نسميوها اش، ولا غيكون ما كيقطعهاش. فوقاش نكون في هذه الحالة، فوقاش نكون في هذه الحالة، فوقاش نكون في هذه الحالة، غنكون في هذه ولا في هذه ولا في هذه. الا حسبت المسافة ديال اوميغا على المستوى بي وناقشت واش كبر من الشعاع ولا كيساوي الشعاع ولا صغر من الشعاع. مي غيكون المسافة كبر من الشعاع، راه هي هاد الحالة هادي هي الحالة واحد. مي غتكون المسافة اوميغا على المستوى بي كتساوي الشعاع، غيكون مماس، هي الحالة جوج. مي غتكون المسافة اوميغا على المستوى بي صغر من الشعاع، هي الحالة ثلاثة. هاد ار هذا هي الجذر ديال ار كاري ناقص هاد المسافة اللي حسبت، نسميو هاد دي مثلا. دابا انا هنايا تيباع قالك باين ان المستوى بي مماس للفيلكا هذا. فوقاش غيكون مماس؟ الا حسبنا المسافة ديجا حسبها، بما ان المسافة ديال اوميغا على المستوى بي شحال عطاتنا؟ 3 كتساوي الشعاع ديال الفيلكا، الشعاع يساوي 3، فإن داك بي غيكون مماس للفيلكا اس في نقطة، لأن مماس راه في نقطة يتم تحديدها. أنا بالنسبة لعنايتي شكون هي هاد النقطة اش هادي وهادي راه بنفس الطريقة. هاد اش هادي كتكون هي هاهي اش المسقط العمودي لأوميغا على المستوى بي. هاد اش هادي المماس، يعني في التحديد ديالي اش كتكون هي المسقط العمودي لأوميغا على بي، اما هنا ولا هنا، راه بجوج بهم بحال بحال. فهادي بما ان هادي مسافة، فإن المستوى بي مماس للفيلكا اس. فاش؟ في واحد النقطة سميوها حنايا تينا من غير هاد التسميات هادو كاملين اللي عطاني، حدد احداثيات اش ما نسميهاش اش، ما نسميش ا، في نقطة بي، حيث داك بي المسقط العمودي لأوميغا على المستوى بي. غنولي للباء اللي حدد إحداثية نقطة اش تقاطع مستقيم دلتا و بي. أنا قلنا عندنا واحد المستوى هو هاد السبورة اللي قلنا قبيلة، واحد المستقيم عمودي على هذا. هذا المستقيم فيه واحد النقطة أوميغا. إلا درت الإسقاط العمودي يعني خصني نقلب على واحد المستقيم خصو يكون عمودي على المستوى أوميغا تكون كتنتمي للمستقيم، هو هذا نفسه اللي هنا. حد تمثيل بارامتر المستقيم دلتا المار من أوميغا. دابا أوميغا كتنتمي للمستقيم دلتا، وانا هنايا تحددت التقاطع ديال المستوى مع المستقيم. مستوى مع مستقيم كيتقاطعوا في نقطة وحدة، وهذا المستقيم هذا النقطة أوميغا كتنتمي له، وهذا المستقيم عمودي على هذا، كتعني بأن داك النقطة هذه بالضبط هي تقاطع. لدينا اش هي نقطة تقاطع بي ودلتا، و أوميغا تنتمي إلى دلتا، كتعني أن داك اش غتكون هي المسقط العمودي لأوميغا على بي،
حنا قلنا ب هي المسقط العمودي لأوميغا على ب، ولقينا اش هي المسقط العمودي، كتعني أن نقطة التماس هي اش. الإحداثيات ديالها راكم ديجا لقيناهم في السؤال.